يا ربي يا من قد نصرت المصطفى في يوم بدر وهزمت الحلفاء، ندعوك في ذكرى انتصار السلف تلهمنا الثبات بين الخلف، وتصلح الأمة حتى تجتمع على هدى الدين القويم الممتنع، وتملأ القلوب بالإيمان والصدق والإخلاص للرحمن، وأن ننال سر أهل الشجرة من بايعوا المختار ضد الكفرة، وأهل بدر من حظوا بالتكريمة في هذه الدنيا ويوم المرحمة. سألت ربي أن يمن للجميع بواسع الفضل من الباب الوسيع، ويقبل الصوم مع الصلاة ويحفظ الكل من الآفات، وأن يطيل العمر في عوافي ورحمة تعود بالتصافي، نجدد السيرة قولا وعمل ونصلح الأجيال بالشرع الأجل، ونسلك الطريق في الهدي السوي كمثل من عاش على حب النبي، ونكثر الصلاة والسلام على الرسول نبلغ المرام. يا رب وفقنا ووفق من حضر حسن اتباع للنبي خير البشر، وكن لنا عونا ونصرا ويدا في كل حال، واشفنا من كل داء، واكتب لنا في شهرنا القبولا وأن ننال السؤل والمأمولا، واجعل لنا من ليلة القدر نصيب نحظى به بعزة ولا نخيب، هو العتق من نار الجحيم المحرقة، آمين يا رب العطاء والشفقة. واغفر لأصحاب النبي البررة من أهل بدر ورجال الشجرة، ومن أتى لأحد مقاتلا مع النبي لم يكن مخذلا، واشمل جميع الآل والصحابة والتابعين من أولي النجابة، ومن سعى مجاهدا لله بكل عصر دون كسب الجاه، مقتديا بعصبة الأصحاب لنصرة السنة والكتاب، ووفر الحظ من الثواب لمن أتى منطرحا بالباب، باب الرجال العارفين الأولياء أهل الشهود الصادقين الأتقياء، أئمة الدين الشيوخ البررة أهل القلوب الزاكيات الخيرة، والحاضرين من بني الإسلام وناظم الأبيات بالتمام، والحمد لله ختاما وابتداء، وفضله يبقى دواما أبدا. يا رب وارحم أهل بدر أبدا مع الصلاة للحبيب المقتدى.